من انجح الوصفات اللي قدمت اللي هي الوصفه تاع الكحه والمليان ديال الناس خصوصا في تيك توك. عجبتهم في فيسبوك ما شاء الله، يعني لقات نجاح كبير بزاف. وصفه ديال الزمان اللي هي الحليب بالزعتر واللوز، كنشدوهم يعني كنغليوهم مع بعضياتهم كيف ما شفتوا، اللوز مطحون شويه الحليب شويه الزعتر، وملي كيغلاو كنزيدو عليهم شويه ديال العسل وكتشربوهم مباشره قبل النوم. يمكن لكم تصفيوهم جدا رائعين.